هذا كيف الباجو، هذاك الميرو. ميرو. هذيك الاناناس، زيدي هذيك الحجله. هذه حفتها. هذيك بوقه، كاين اللي كيقول لها تزنك. بوقه. كاين اللي كيقول لها تزنك. هذا؟ هذاك بينال، هذاك بالايا بحال الصوت. شنو هو هذا؟ بالايا؟ اه، بحال الصوت. لا، هذه توينبا، هذيك كاين اللي كيقول لها الباجو توينبا. هذاك داير كروفيت باين. هذه العقرب، كيقول لها فوسال الفيف. هذه حمروده، هذا الشرن، هذا السردين، هذا راه قلت لك هذا الرقع، ها هو رحماني، رحماني انت هو. اهلا وسهلا ومرحبا بكم حبايبي متتبعي الكرام، نتمنى تكونوا بخير. كيف ما شفتوا وسمعتوا، هادو الانواع ديال الحوت في مراكش. المهم السوق ديال مراكش والحوت، المهم الانواع ديال الحوت جاوني bizarre الاسماء ديالهم، اول مرة كنسمع شي اسماء بشكل. المهم تقدينا حوتات، وكيف ما كتشوفوا هذا الحوت المنوع. كاين هنا الانواع ديال الحوت 25 درهم للكيلو. المهم الناس كيخلطوا، وتا انا ومرات خويا مش خلطنا واحد الكيلو ونص ودينا. المهم قليناه، صراحة كان بنين بنين، وصوبنا الطبيله الرائعة بشليضات والفريت. ما نقولش لكم الحوت كان بنين بنين بزاف. سمحوا لي على الغيبه، غيبت عليكم بزاف لظروف صحيه. المهم كنت مريضه شويه، عيانه شويه، mais الحمد لله دابا كلشي بخير وعلى خير. المهم دوزت واحد الاسبوع في مراكش، الحمد لله داز كلشي على خير وبخير. وانا في مراكش، المهم شحال هذا وانا في مراكش ما عمري ركبت هاد الاوتوبيس الكهربائي، اول مرة كنركبو. الصراحة كان زوين، كان زحام بزاف، عرفتو مع العطلة كي الزحام على الطاكسيات، الطوبيسات، les grands taxis، كاع كلشي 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 الزحام فيه. بان لي انا غت هزميتو الطوبيس الكهربائي، مشيت فيه، صراحة كان خاوي وكان زوين وصراحة نقيقي بزاف. غير انا مشيت ليه ويتبعوني الناس تا هما. الحمد لله دوزت كلشي زوين على خير وبخير. صافي يلا سير. اش كتاكل؟ داك الطبع الله. شنو هاديك؟ شنو هاديك؟ تاكل اندومي. جوهره. عرفتوني انا مع التصاور كنصور اي حاجة. المهم دار خويا كنصور، المهم تيقولوا ان دخلتم بيوتهم فاستاذنوا، كنستاذن باش نصور عاد كنصور. المهم هذا وليدات خويا وكنشكر خويا بزاف، كنشكر مراتو، بصراحة استقبل استقبال زوين. وخرجنا شي شوية كندورو في الصباح، وكيف ما كتشوفوا الشوارع خاويين، ملي كيهضروا غير على الشارع محمد السادس تيكون الشوارع خاويين شوية، ماشي بحال الاكتظاظ ديال المدينة ولا la plage جامع الفنا. ما نقولش لكم واحد العمارة تيكون فيهم عامرين بزاف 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 بزاف، واحد الاكتظاظ تيكون فيهم عامر. المهم انا كنفضل الاماكن اللي ما تكونش عامرة بزاف، اولا كنخرج الوقيته اللي ما يكونش فيهم الناس بزاف. هادي جامع الفنا كيف ما كتشوفوا، هذا جامع الكتبيه. المهم كيف ما كتشوفوا، هنا من جهة اوتيل المامونيه ما تيكونش فيه الناس بزاف، ولكن قدام الجامع تيكون الناس بزاف، تيكون تمايا عامر. هذا غير في الصباح، اما في العشية ما نقولش لكم كيف كتكون الدنيا، كتكون الدنيا عامرة بزاف بزاف. ودابا رجعت لمدينتي اللي هي مدينة بني ملال. المهم زاوية الشيخ، حابة نشارك معكم هاد اللحيمه المشويه في الكوكوط، تتجي بنينه، تتجي رائعة رائعة، بنينه بزاف. المهم المقادير اللي كنحتاجو كيف ما كتشوفوا، عندي البطاطا وعندي البصله وعندي هنايا اللحيمه. كنشد اللحم، كناخذ الكوكوط وكندير فيها شي شويش ديال الملحة، هي الاولى، دائما كنبداو بالملحه. وغادي ندير فيها هنايا كيف ما كتشوفوا، عندي هنايا القزبور يابس وعندي هنايا الكمون والابزار، هما اللي درت، وزدت معاهم شي زويته رومية وبلا بلديه اللي كان. صافي كنحركها مزيان مزيان حتى تيدخل داك اللقامه في اللحم. وصافي هنايا غادي ندير واحد الشبكة ديال الكوكوط، وغادي ندير هنايا البصله غادي نديرها في الوسط، والجوانب غادي ندير فيهم البطاطا. المهم انا ما غاديش ندير هنا حتى نقطة ديال الماء، كيف ما كتعرفوا البصله كتطلق الماء، وانا هنا ما غادي ندير حتى قطرة ديال الماء. وتقول صافي كيف ما شفتوا كندير البطاطا في الجوانب طريفات، وغادي ندير البصله في الوسط، وغادي ندير هنا واحد القزبر معدنوس اللي حبيتوه ديروا، ما بغيتوش ما ديروش. صافي وغادي نسد الكوكوط، غادي نسدها مزيان مزيان مزيان، وغادي ندير ليها الصفاره، وغادي نخليها على عافية مهيله مهيله بزاف تدوز واحد ساعة ونص. كنعاود كندير فوق منه القزبور يابس وشي شويش ديال المليحه من الفوق، شي شويش ديال الابزار. وواحد النقيطه ديال الزيت، ماشي بزاف، شوية. مع عندي اللحم هنايا ما مشحمش، داكشي علاش زدت انا شي شوية ديال الزيت. اما الا كان اللحم مشحم بلاش، غديروا غير شوية ديال الزويته في الاول، ما تزيدوهاش من الفوق. كيف ما شفتوا العافية كتكون مهيله بزاف بزاف بزاف. وغادي نسد الكوكوط ونخليها واحد الساعة ونص. صافي من بعد كنحلها. هانتوما كيف ما شفتوا صافي ها هو طاب، ما كيتحرق ما والو. وصافي دابا غادي ندوز للتقديم ونوريكم الشكل ديالو كيف جا. قبل ما ندوز للتقديم حابة نشكر جميع المتتبعين ديالي والمشاركين الجدد، كنشكركم بزاف بزاف، وكنقول لكم نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. وما تبخلوش عليا بواحد ال like وبواحد ال commentaire، التعليقات ديالكم الزوينين كيعجبوني وكندير بهم. كانوا خايبين، كانت اي حاجة خايبة قولوها لي في التعليقات، كانت زوينة قولوا لي في التعليقات. ومهم انا كيعجبوني التعاليق بزاف. المهم وصلنا دابا للتقديم. كيف ما كتشوفوا خديت الطبيصيل انا قديت فيه، حطيت فيه البطاطا بوحديتها وحطيت فيه البصله بوحديتها، وجهه اخرى غادي نحط فيها اللحيمات. ما نقولش لكم هاد اللحيمات هادو جاو محمرين محمرين مقرمشين وبنانين بزاف. المهم كيف ما لاحظتوا انا اول مرة ما كنديرش الثومه، درت الطريقة غير القزبور يابس والكمون والبصار. صراحة جا le goût ديالو بنين بزاف. وكيف ما كتشوفوا نتوما الكوكوط راه داكشي اللي لاصق ما محروقش ما والو، ديك الزويته كنديرها هكاك من الفوق. كيف ما قلت لكم ما فيهش قطرة ديال الماء، تيجي محمر مقرمش بنين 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 بزاف. نتمنى تجربوا هذه الطريقة هذه، غتعجبكم بزاف بزاف بزاف. ويمكن لكم بلا ما ديروا البصله والبطاطا، ديروا غير هكاك بوحديتو. الفيديو ديال اليوم كمل، نتمنى يعجبكم ونتمنى تعجبكم هذه الطريقة اللي درت لكم ديال اللحم، نتمنى تجربوها. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في امان الله، الى اللقاء.